يا اخوان يا اخوان يا اخوان، فقنا من النوم، متاخرين بالفيقة، متاخرين بالتصوير، الساعة 3:30 وراح النهار. خليكم معنا اليوم، بدي اطبخ. امبارح على اساس نطبخ وقلت لكم شاب صاحبي سوى اكل ورحنا افطرنا عنده. خلاص اليوم بدي اطبخ لوحدي. شعري ده اقوله مفلكش، خليني اظبطه، اظبط حالي جدًا واروح على الدكان اجيب الاغراض. انا جبت البيض والبندوره من امبارح، بس اروح اكمل الاغراض. اذا ناقص ملح، ناقص بصل، ناقص يعني كم غرض بدي اروح اجيبهم. لسه تنشيط على الماشي شباب، على الماشي. خلصنا يا شباب، كله تمام التمام. كان تمشيطة على الماشي، زبطنا شغلات اجدانا، عم احنا طالعين ما احنا طالعين. نروح نجيب اغراضنا من الدكان اجدانا، نشوف حبشكلات، نشوف الدنيا شلون برا. لسه ما طلعت من الصبح، قلت لكم الساعة صار شي 3:30، 3:45، ما طلعت خالص، صليت ودنيا وهاي وبالغرفة نفسها. يا اخوان صار لنا ساعة نتعلم الطبخ على اليوتيوب وما اعرف، اتوقع اتقنتها ما اتقنتها ما اعرف، راح اجربها، زبطت زبطت ما زبطت انقير الطبخة، نطبخ بيض لوحده. خليكم معنا نشوف شو تزبط الطبخة ولا لا. يا رب تزبط، ادعوا معي يا شباب، بشرفكم بشرفكم يا رب تزبط. تامات انكب، تامات انكب، تامات انكب، ضحكوا شعري حتى شعري طار. شو بدنا؟ بدنا بس بصل. عندي بندورة وبيض، راح اخذ حبة بصل وحدة زاد، ما تلزمني اكثر من حبة وحدة. خلاص حبتين، هاي خربانة، حبتين بصل ما يلزمني اكثر من. وين صار؟ 100 وشي. تفضل. بياع من يشتري. والله وردات مناح حلوات. قد ايه حق الوحدة؟ 100,000. ما في عندنا حدا تاني اخذنا له وردة. وامك وين؟ خدنا عيد الامهات. عيد الامهات؟ ايه. بس لهلا ما صار. جمعة الجاية. اي الجمعة الجاية بناخذ. امك هون او لا امي هون. بسوريا؟ لا هون. هون. ايه. امك؟ اهلي كلهم هون. بس لا وردة شو ناخذ يعني مقام اكثر من هيك. بعرف، بس هيدي مثل geste هيك بياخذوها مع cadeau. اعطيني كيس مشان هدول عملي معروف. ايه بعرف. وقبل مرق عيد العشاق اخذوا، وعيد المعلمات بياخذوا. ايه عيد العشاق ما احنا حواليه احنا. يلا يعطيك العافية. قد ايه طلعون؟ 135. وانا اعطيتك 200. ايه قد ايه اعطيتك؟ ما اعطيت، لا sorry ما بعرف. ثواني ثواني، sorry sorry sorry، بعتذر منك هدول الناس. نهايتك بالحق. يلا sorry، يعطيك العافية. رمضان أثر علينا جن، ما تعبينا يا زلمة. أقول للمرة ما رجعت لي مصاري. المهم يا شباب خلصنا، جبنا أغراضنا وخالصين كل شيء تمام. نشوف تزبط الطبخة ولا لا. شو برأيكم، تزبط ولا لا؟ اكتبوا لي قبل ما تحضرون الطبخة وتحضرون كل شيء. شوف لك موضوع. شو عم يسوي على الشباك ولا؟ شو عم تساوي؟ مياو يا شباب، هذا 24 ساعة على الشباك. ماني جايب شي ينكل. يا اخوان خلونا نشغل إنارة ال parking، إنارة ال parking تبعت الفوق. صارت الساعة 5 ونرجع نطبخ. هون انا مطفي الضوء. اشتغل يا سمسم. هاي الإنارة فوق تشتغل من هون، وهذا تبع الموتور، موتور الكهرباء timer. هون يعني تا الساعة 1 بتروح الكهرباء. تمام يا اخوان، تمام. الساعة 5 نبلش نطبخ. انا بدي اشتغل شيف، بطلنا المصلحة هاي، بس اذا زبطت الشيء الطبخة هاي بدي اشتغل شيف. يا خاي مقبش الانارة فوق شلون بدنا نعكس، بدنا نشوف انارة وين ال stand. خليكم يا شباب، خلينا نزبط هدومي، بدل هدومي اول شيء واظبط ايش انا وضعي وهاي وارجع اصور لكم. المهم يا شباب بدنا اول شيء نجلي المواعين هذولا. طلع طلع الجلي بشرفكم. عيشة العزابية يا زلمة ما تراد ما تراد. اخ يا زلمة. يلا يا شباب نجلي، خلينا نثبت التليفون على شي مطرح. كاميرا، نفتح الخبالة هاي. التليفون هنا. ايوه هنا. شعري مفلكش، حالتي كلها مفلكشة، ما حد يركز. هاي حالتي، هاي حالتي يا اخوان، كل شي مفلكش عندي. خلينا نشغل هاي الإنارة هون شوية بتزبط عندنا. نشغل هين، ثواني بنشغل هين. شو نبلش شو نبلش شو نبلش؟ بدي شقفة أول شي، نقول بلا شقفة. ثواني يا اخوان ثواني. بدي شقفة احطها تحتي مشان المي، تحتي اذا نزل مية هاي. تمام يا بسم الله. نبلش بالجلي يا شباب. عندي جلي عندي جلي يا اخي. عيشة العزابية، عيشة العزابية يا اخوان، عيشة العزابية هاي. بدك تجلي، بدك تشطف، بدك تمسح. يلا هنا هنا كم صحن نجلين سريع ونبلش نطبخ عشان تأخر الوقت. يا زلمة ايش راح اللي لما كنا قاعدين اولي مع اهلنا امشاتين، لا كنت تطبخ، لا كنت تجلي، لا كنت تعرف تشطف. هسه تعلمنا كل شيء، تجلي، تمسح، تغسل. بدك تنتجر على حالك تعيش يا معلم. بالغربة كل شيء تسويه. الغربة سوتنا نسوان مو سوتنا زلم يا معلم. قمنا نجلي، قمنا نشطف، قمنا نمسح. في حضرت لكم فيديو يا اخوان يقول كل ما ينطب الباب افكر جوني خطابة. زاد المثل طبق علينا، كل ما ينطب الباب نفكر جونا خطابة. هذا الوطن ينطبق المثل. اسماعيل انت فوق شو تسوي فوقي؟ شو تسوي فوقي؟ انزل انزل يا اخوان. الجلي مطول. تمام، خليني بس اجلي بشرفكم واقرض البطاطا، مو البطاطا عفوا البندورة وهاي وارجع لكم. يا اخوان طهو الطبخ، بيض مو بيض عفوا مرتديلا بندورة. بس يا اخوان ما لحقت اصور لكم كل شيء عبن قرب الفطور، صارت الساعة 5:45. اتمنى تعذروني بس انا اشوفكم اياها قد ما تستوي. تمام يا اخوان هون خلصنا. بدنا خاشوقة هاي، لا هاي، هاي خاشوقة بس خلينا نغسل فيها شوي. كلهم بدنا جلي، هذول زبالة ما عاد نلحق. تعال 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 همشري، هدي هاي مرتديلا، تعال هدي كول. يلا يا شباب خلينا نخلط هاي زين ونقطيها. نسود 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 نسود. ها يا شباب خالصة، يعني نغطيها وعند ما تستوي افرجيكم اياها. يا شباب طبخنا هسه طبخة مركبة على النار، بس ما لحقت لان لسه مستعجلين مستعجلين، ما لحقت اصور لكم زين. بس المهم راح اشوفكم اياها، يا تنأكل يا ما تنأكل، بس اتوقع تنأكل يا زلمة. انا شيف، كنت اشتغل شيف من 10 سنين. امزح امزح. صارت الساعة هنا هين كل شي تمام. سكر هاي، حط هاي هنا، حط الطاولة هون. يلا يا اخوان تستوى الطبخة وندق لاسماعيل يجي يفطر ونخبركم واشوفكم الطبخة بعد ما تستوي. يلا باي، بس تستوي الطبخة ارجع لكم. اخوان دقيت لاسماعيل قلت له فطورك هين، يقول لي زاد انا مسوي فطور، جيب صحن معاك وتعال افطر عندي. يلا راح ناخذ الطبخة اللي طبخناها ونروح نفطر عند اسماعيل. هو زاد مسوي سودا ومسوي طبخة ودنيا وحركات. خلينا نشوف طبخته اطيب ولا طبختي. اطلع انا الطباخ الطيب، هسه تشوفون. طلعوا يا شباب، طلعوا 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 الطباخ. شم، اوه ريحتها بتشهي عن جد، ريحتها طيبة. سعدتينك يا زلمة. لولا ماني صايم، لولا ماني صايم مشتهي اذوق يا اخوان عن جد. شوفوا شلون طالعة. طلعوا طلعوا يا اخوان طلعوا. خلينا نرجع نقطعها تستوي اسرع، تاخرنا حتى على الفطور. يا اخوان هاي الطبخة طلعوا لها شلون طلعت، ما اعرف ان ظابطة ولا مي ظابطة. بس يا اخوان انا راح افطر عند اسماعيل، عفوا انا جايبها هين، راح احطها بكيس واروح افطر عند اسماعيل. يلا يا اخوان اصل غادي واشوفكم. تمام يلا bye. يا اخوان هذا طبخ اسماعيل وهذا طبخي. ايش ده بالتعليقات اعطوني ايها الطبخ احسن. بس اتوقع الطبخة هاي، اتوقع هاي، هاي اقول هاي. ابى طبختي شلون. يلا اول مرة اطبخ بحياتي. الشيف اسماعيل. يلا تتعلم تتعلم، قلت لك تعال عندي وخذ دورات ما رضيت. حتى اجي اتعلم عندك، انت لازم تجي تتعلم عندي يا اسماعيل.